بالعراق سعر الباكيت مال جقاير ب 500 دينار، ارخص باكيت جقاير، واغلى باكيت مال جقاير ب 5000 دينار عراقي. تعال اشوفكم بالمانيا، تحديدا ببرلين، ببيش سعر الباكيت مال جقاير وبيش الاسعار. تعالوا وياي. قبل لا نبلش الفيديو دعمونا ب like واشتراك. هسه انا حروح على كيوكس، سوبر ماركت مال شاب عراقي. ادعمونا مثل ما اني ادعم المنتج الوطني واصور لكم هنا العراقيين اصحاب المشاريع، انتم هم زرقونا ب like واشتراك، ادعموا المنتج الوطني. وهذا السوبر ماركت، وهنا الشباب الطيبة طبعا من العراق. هذا السوبر ماركت مال صاحبنا عراقي. تعال اشوفكم هنا المحل والجقاير. طبعا احنا الجقاير عندنا بالمانيا كلش غالي، هذا سعره 12 يورو، ما يقارب بالدينار العراقي 18 الف دينار عراقي هذا الباكيت. وهذا الماليبورو سعره 10 يورو، ما يقارب بالدينار العراقي 15 الف دينار عراقي. وهذا الماليبورو سعره 20 يورو، ما يقارب بالدينار العراقي 30 الف دينار عراقي، بس هذا double كلش كبير. هذا التتن وينستون سعره 60 يورو، ما يقارب بالدينار العراقي 92 الف دينار عراقي. هنا الفيبات، اللي يدخنون الفيبات واللي يدخنون هنا نراجيل ومعسل وفناجين همينه متوفر عندنا موجود. وهذا اللوتو الالماني. وهنا بعد سوبر ماركت متواضع وحلو وبسيط على قد الحال. تجون هنا يم اخونا العراقي حسوني ويضبطكم. هذا العنوان على الشاشه، تعالوا لا تقصرون. وهاي الماكينة مال قهوه، تجي هنا الصبح، انت قريب عايش من المنطقه، تاخذ القهوة مالتك، والاسعار كلش هنا مناسبة وموجوده. عيني عندنا السمسميه، بعد شو تريدون؟ تاخذ لك سمسميه الصبح وقهوه، احلى ريوق بالعالم. مو بس هيك، همين عندهم BVG تكتات، وهمين عندهم DHL، تمام، وهرمس، كل شيء عندهم هنا. تعالوا وان شاء الله ما يقصرون وياكم. يابا حتى لابوبو عندهم، مطارات مال لابوبو همينه للطلاب المدرسه. بعد ايش تردون؟ عيوني انتو. شنو اليوم؟ هذا السوبر ماركت الكيوكس موجود بالفيتناو، وهذا العنوان على الشاشه. تجون هنا يم صاحبنا العراقي حسوني وان شاء الله ما يقصر وياكم. وهذا العنوان، وقولوا له جينا لك من طرف علوش، ويا هلا بيكم.